السلام عليكم احبائي الاعزاء، كي درتوا؟ اش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بصحة جيدة باذن الله. ودابا كتعرفوا الصيف على الابواب، كنحتاجوا الحاجة تكون شوية بارده، كنحتاجوا les tartes، كنحتاجوا التشيز كيك، كنحتاجوا les glaces. وجيت باش نقدم لكم واحد تشيز كيك، واحد طارطه ديال الجبن الابيض وديال اوريو ديال ناطا، وجيت باش نشاركها معكم. كتجي طارطه ولا اروع. ودابا غنعطيكم المقادير اللي فيها وغنبدا معكم ان شاء الله على بركة الله. ما تمشيو فين، وما تنسوش تبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء باش كتعم الفائدة ونزيدوا القدام ان شاء الله باذن الله. انا معكم. ودابا غنعطيكم المقادير اللي كاينه في تشيز كيك ديال اوريو وديال queso blanco وديال ناطا. عندنا 600 غرام ديال الكريمة ديال الجبن الابيض، وعندنا ديال الناطا 400 ملي ديال الناطا، عندنا 250 غرام ديال اوريو، هذه اللي غادي نطحنوا، اللي غادي نديرو في القاعدة التحت هي الاولى. عندنا 70 غرام راه حنا ذوبناها ديال الزبده، عندنا 120 غرام ديال السكر glacé. وغادي نبداو دابا على بركة الله المراحل. عندي واحد 250 غرام ديال اوريو، كنشدها وكنطحنها بالكريمه ديالها باش كتبقى ديك البنه فيها. من بعد عاد كندير فيها الزبدة، وعندنا واحد 4 ديال وريقات ديال الجيلاتين. الا ما عندكمش اوراق، عندكم polvo، عندكم غبرة، كديروا 7 غرام ديال الغبرة. كنلويهم هكذا وكنديرهم في الماء يكون بارد ونتسناو عليهم حتى كي يطلقوا. يكون الماء بارد بزاف من الثلاجة. ودابا كنتسناو عليهم حتى يطلقوا مزيان في هذا الماء بارد، عاد رجعوا ليهم. بعد ما رحينا هذاك الاوريو على حسب القاعدة اللي عندنا، ريحه غزاله طالعه منه. ودابا غادي نضيف ديك الزبيده. انا عندي هنا 70 غرام، غادي ندير بشوية بشوية حتى تتجمع ليا هذيك القاعدة ديال ال tarte ديالنا. بعد ما رحينا اوريو ديالنا ما فيه زبيده، كنقد هاد القاعدة هادي ديال اوريو باش كتجي مستوية بحال بحال، والاطراف كذلك. دابا غنديو هاد القاعدة للثلاجه، نتسناو عليها حتى تتشد راسها بين ما نمشيو لل queso ان شاء الله، وغادي نرجع باذن الله. كناخذوا ديك 600 غرام ديال الجبن الابيض، اي نوع عندكم يمكن لكم ديروه، جبلي او اي نوع كاين في عندكم في البلاد ديالكم يمكن لكم تضيفوه. نضيفو ديك 600 غرام، كنزيدو عليها ديك السكر glace، ديك 120 غرام ديال السكر glacé، كنضيفو عليها واحد معلقه صغيرة ديال الفانيليا شوية، ولا معلقه صغيرة، ولا اللي كتبغيو نتوما على حسب الذوق اللي كتبغيو نتوما. يا ما بغيتوش ديروا la vanille ما كديروش، ديروا كافي، ديروا اللي عندكم، nougat اللي عندكم. دابا كنضربوا واحد شوية بالمي تساجموا هاد العناصر. بعد ما بردات لينا ديك خيلاتينا طلقات في الماء، الماء خصو يكون بارد. بعد كنعصروها، نوضعوها في هاد الزليفه هادي وغنديروها في ال micro-ondes. بعد ما ذوبنا ديك الجيلاتين اللي كنا درنا في الماء بارد، شديناها ودرناها في micro-ondes وذوبناها. دابا نتسنى عليها تدفى شويه، ناخذ شوية من ديك الجبن ونوضعو فيها، وهانتوما معنا. دفات ديك الجيلاتين ديالنا، كنوضعو فيها واحد معلقه بحال هكذايا ديال ديك الجبن وكنبداو نحركوها هكذا بشويه، ميلونجيو غير هكذا باش كتطلق لينا. عاد نرجعو نحطوه مع الجبن هكايا حتى كي يطلق. بعد ما تميلونجا مزيان هذيك خيلاتينا مع الجبن، صافي، وكنوضعو هنايا باش ما كيسخنش لينا ديك الكريمة ديالنا، ديك الجبن ديالنا هكايا، ما نضيعو حتى حاجه. من بعد نرجعو باش كنخلطوا العناصر كلها. دابا كنوضعو كيسو على الجانب بحال هكا، ونمشيو نجيبو الناطا من الثلاجة ونعاودو نرجعو. كناخدو ديك الكريمة تكون باردة بحال هكذا، كنطربو دابا الكريمة، كنطربوهاش بزاف، بحال هكا حتى تتشد راسها وصافي. بعد ما طربت الكريمة شوفوا كيفاش كتجي، ما كنطربهاش بزاف، غير شوية بحال هكا. شوفوا خصها تبقى مرخوفه شوية. ودابا غادي نمشي باش نطحن عاوتاني اوريو اللي غادي ندير لداخل. ودابا غنوضع ديك اوريو اللي طحنت في وسط الجبن ونبدا نحرك بشوية بشوية باش كيعطي ديك المنظر هائل، والمذاق كذلك كيجي ولا اروع، كتجي المذاق ديالها هائل، كيعطي واحد ال couleur زوين. ودابا غنبدا نوضع ديك الناطه بشوية بشوية وانا كنحرك حتى كينسجموا العناصر مع بعضياتها بحال هكذا. ودابا بعد ما خلطنا العناصر كلها، دابا غنديه للثلاجه شوية او ال congélateur، غير يشد واحد شوية راسو عاد نديرو في ال moule. بعد ما بردات لينا هاد ال moule ديالنا، برد في الكايطه اللي درنا ديال اوريو اللي كنت صاوبت انا وياكم، كناخذوا واحد البلاستيك هو هذا، كنديروه في الاطراف باش ما كتلصقش لينا ال tarte ديالنا. الا ما عندكمش هذا يمكن لكم ديروا ال papier ديال الفورنو. ودابا غادي نصاوبوا هذيك الكريمة اللي كنا وجدنا ديال الكيسو وديال la crème، غادي ديال الناطا وديال الفرomاج كذلك اوريو، وغادي نوضعوها هنايا في القاعدة، نبقى نهبطوها بشوية بشوية، كنبقاو بشوية بشوية حتى كيعمر لينا القالب ديالنا. كنبدا نقاد في الاطراف هما الاولين بحال هكذا، بعد كنحيد هاد الفليلات اللي كنشد بهم ديك البلاستيك صافي، وكنضربها واحد جوج ضربات ولا هذا باش كتقاد لينا، وكنستمر بحال هكذا وصافي. وكنديها كنغطيها بالفيلم وكنديها واحد 5 سوايع ولا 4 سوايع، عاد كنرجعوا باش كنكملوا المراحل وكنكملوا التسواق ديالها. ها نتوما معايا دابا غنتسناو على تشيز كيك ديالنا حتى يبرد ديال اوريو، وغادي ناخذو باش غادي نديرو واحد الكاناج ديال الشوكولا. عندنا 100 غرام ديال الناطا، غير النص ديال هذا، هذه فيها 200، نص ديالها هي 100 غرام. عندنا 70 غرام ديال الشوكولا، كل morceau هذا فيه 10 غرام. عندنا 20 غرام ديال الزبدة. دابا غادي ندوبو هاد العناصر كلها وغادي نجيبو ان شاء الله تشيز كيك ديالنا. وها نتوما معنا ما تمشيو فين. بعد ما جمدات لينا الحلوة ديالنا ديال الاوريو ودفينا شي شوية صافي، راه خلينا حتى دفا هاد الشوكولا مع الناطا هاد الكاناج. ودابا غادي نبداو باش نصاوبوه فوق الطارطه. بسم الله على بركة الله. ناخذ بحال هكذا. نشدو هكذا ونحركوه باش كل بلاصة تاخذ الحق ديالها. هذه باقي شوية هكذايا، نتسناو عليه دابا حتى يبرد شوية عاد نزوقوه باوريو كذلك. هذا هو الاوريو اللي غادي نزوقوه به حتى يشد راسو شي شوية، شد راسو شوية تشيز كيك جا ولا اروع. دابا غادي نزوقوه الميني ديال اوريو، نحطو كل وحده على جانب على حده بحال هكذا، وحده en face وحده، عاوتاني ديروا وحده en face وحده. شحال زويونين هاد الصغيورين كيجيو فنين، وهاد التشيز كيك جربوه كيجي واعر غزال. وانا كنوجدو في الصراحة انا صايمه، كنوجدو باش نفطر به يجي بارد. اللهم تقبل منا الصيام ديال شوال، وغادي نفطر به ان شاء الله. خليه تيبرد مزيان. المهم شوف كيفاش كيجي بلا ما نزيد يمكن بركة. ودابا غنحلو الطارطه ديالنا، عندنا بردات لينا، نشوفوا النتيجة اللي حصلنا عليها. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. هذه هي الطارطه ديالنا، غنشوف في كاين هذا هاتي حيت نسدو هنا. هذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها ديال التشيز كيك ديالنا ديال اوريو، كتجي ولا اروع، كتجي غزاله لا في الديكور ولا في المذاق، روعه. نتمنى من الله تعجبكم وديروا حتى نتوما بحالها باذن الله. ودابا غنبداو على بركة الله، نقطعوا واحد ال morceau. شوفي كي كتجي كتذوب غزاله، ديك الكريمة اللي فيها وديك الفرomاج اللي فيها كذلك queso. نقطعوا شي طريف، كتجي باردة زوينة ولا اروع. شوف كيفاش كتكون غزاله مع ديك الكاناج، كتجي ولا اروع، غزاله هائلة. شوفوا كيفاش كتجي ولا اروع، غزاله ما شاء الله فنه. نتمنى من الله ديروا تنتوما بحالها. الا عجباتكم بارطاجيو مع الاحباب الاصدقاء باش كتعمل الفائدة، ونزيدوا القدام ان شاء الله باذن الله. ما سخيتش بكم، الى اللقاء، فرصة مقبله ان شاء الله باذن الله.